ألا تعرف من أنا؟ هذه الكلمة التي ذربت بها ألسننا. أما تعرف من أنا؟ أي إنسان يوقفك البوليسي، أما تعرف من أنا؟ يوقفك هذاك في حارس العمار، أما تعرف من أنا؟ يكلمك المعلم، أنت أب التلميذ، أما تعرف من أنا؟ صارت ألسننا كأنها ذكر، صارت ألسننا رطبة بهذه الجملة. ألا تعرف من أنا؟ ومن أنت؟ ولو كنت أنت ممن شأنه أن يعرف ما قلت أما تعرف من أنا، لكن لما كان لا شأن لك تطاولت وقلت إلى من يقول لك أيضا أما تعرف من أنا؟ فقاله أما تعرف من أنا؟ فقال بلى أعرفك معرفة جيدة، أولك نطفة مذرة. هذا أنت، ماش أنت يعني أنت الدكتور فلان والأستاذ فلان والمهندس فلان وصاحب التجارة فلان وطالب القرآن فلان، المدير فلان هذا أنت؟ لا، هذه نعود سرعان ما تزول. تريد أن تعرف ما أنت نطفة، وتلك النطفة إذا مكثت ويبست مذرت ونتنت وراحت وتغيرت، أنت صاحبها وتشمئز من ريحها. هذا أنت، أولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة. لو لم تدفن ولم توارى التراب أحب من أنت أحب إليه من نور بصره، يشمئز منك وينفر. هذا أولك وهذا آخرك، وبين ذلك تحمل العاذرة. هذا أنت تستحي الولد. ولهذا كانوا ينصحون بترك الكبر. من آتاه الله بسطة في دنيا في علم فلا يسود جمال ما آتاه الله بالكبر، لا يشينه بأن يتكبر.